يعني ام تنزع شيلتها وتذبها بنص الشارع وتصيح الله اكبر، ولا واحد يهتز شاربه وراح طب للخضراء. هاي شهد ابوكم عراقية، هاي شهدي، هاي شهدي، هاي هتز شاربه وراح طب للخضراء. ولكم ايش قد هم 50 100 واحد، وانتوا كم مليون واحد ما تقدرون بساعتين تحرقوها وتطلعوهم؟ وكم شنو ذنبهم هذولا؟ والله ما حد مات لي انا، بس هذول كلهم اخوتي وامهاتي واباء اللي راحوا. شنو ذنب اللي اول يوم العيد عرسه؟ شنو ذنب اللي ما فرح التخرج؟ مشوا عني الأحبهم، عصر قلبي بدربهم، أموتا من بعدهم يروح شلون بيه. شنو بنية واقفة بنص 100 شاب وتصيح الله أكبر، لا تقلقون شموع روحوا طبوا حرقوها للخضراء، ما واحد يهتز منكم؟ والله شنو تنتظرون فتوى من منو؟ تنتظرون فتوى؟ متوقعين راح ينفعوكم؟ لو بيهم خير هم أول الناس، هم أول الناس القادة، وذول اللي قاعد تتبعوهم أول الناس يروحون يوقفون بباب الخضراء ويطبون يحرقوها ويطلعوهم، لو بيهم خير. لا تنتظرون أحد، أنتم من دخلكم روحوا الخضراء وحرقوها. تذكروا أصدقائكم اللي راحوا، تذكروا أصحاب المحلات اللي كنتوا دائما كل مناسبة وكل عيد تروحون تشترون منهم ملابس. تخيلوا بعد سنة سنتين راح تروحون نفس المحل، بس ما راح تلقون نفس صاحب المحل تشترون منه. بكل مكان ترى كافي، والله كافي احترق قلبنا بالغربة، وما نقدر ما نقدر نسوي أي شيء. قلا أنتم موجودين هناك. نريد يرجع العراق الأمان حتى نرجع لبلدنا. الله يوفقكم إن شاء الله، الله يوفقكم، فدوا أروحكم كافي والله، يعني ما حد يسوي لكم شيء بس أنتم بيدكم. اعتبروني أختكم الصغيرة واخذوا بنصيحتي، والله ما حد ينفعكم. وينك يا الوحيد؟ كل أم قلبها احترق ودموعها زيادة، بدم الشباب الراح غرقت الكرادة. كل أم قلبها احترق ودموع يعيد، من جهل الخبر دلال الكسار، وبصوتي صحيت وينك يا الوحيد؟ عيدك شهيد يا ابن الوحيد، بعدك من رحيت ما ظل النعيم. من جهل الخبر دلال الكسار، وبصوتي صحيت وينك يا الوحيد؟